اخر مرة حكينا على البيك 3 والبيف اللي صاير في عالم الهيب هوب بين دريك، كندريك لامار وجاي كول. برا تفرجوا فيك الفيديو، نحط اللينك في الديسكريبشن لك الفيديو هذيك، فهكا فسرت فيها الاوريجين نتاع البيف هذا واللي صاير الكل وشنو هما لي زامبليكاسيون في عالم الهيب هوب. داير جبت التابلو صورت ابارامون العباد ضحكوا عليها الفاضة. اما دوبي كو هبطت الفيديو هذيك برشا حاجات صاروا في عالم الهيب هوب، واليوم باش نحاولوا نغزروا وش صار بالضبط دوبي ملي هبطت الفيديو هذيك وشنو هو زاده ممكن يصير هالايامات. صاروا برشا حاجات سورتو الويكاند الاخراني، وتو ندخلوا ان ديتاي فاش صار فيهم بالكل. قبل ما ندخل في الخنن والمشاكل والدراما، نوبليي با دو فوزابوني للشين، حطوا كومونتير شنو رايكم في اللي صاير الكل بينات هالرابورات. حطوا لي زيد ان كومنتير كتحبوني نعمل ان سويفي نتاع قصه اخرى صارت في عالم الهيب هوب، في عالم الموسيقى ولا حاجه، قصص كيما هكا نجموا نعملوا عليهم اناليسيس بلوز ابروفوندي. ونوبليي با دو بارتاجي لا فيديو، قولوا لاصحابكم، قولوا لعائلتكم، قولوا للناس الكل. كما قلت لكم يا كيلكو سمان ماترو بومن وفيوتشر هبطوا البوم اسمه وي دونت تراست يو، وكندريك لامار هبط في غنية لايك ذات، وكلاشا دريك وجاي كول. كوبكوا فمش بيك 3، فما كان بيج هو. ودوبي كو الفيتشر هذيك هبطت بوندون بليزيور جور فما سيلونس راديو، فهمت؟ دريك قاعد جوست يهبط تصاور على انستغرام بليجوند نتاع انفلونسور عمره 15 سنه، وجاي كول قاعد ساكت الى ان هبط ديستراك نتاعو. ان فيت هبط البوم كامل اسمه ماي ديليت ليتر، نحط اللينك ان ديسكريبشن للرياكشن نتاعي للالبوم هذاك الكل والديستراك تاع جاي كول. مي جاي كول هبط ديستراك، الديستراك اسمه 7 minute drill، والحقيقه ربي الديستراك متوسط. If he wasn't dissing, then we wouldn't be discussing. Lord, don't make me have to. Wow. If he wasn't dissing, we wouldn't even be talking about him. معناها هو قال برشا حاجات، اما السيد يديسي في الديسكوغرافي متاع كندريك لامار. قالوا لك معروفه في الهيب هوب اللي الديسكوغرافي متاع كندريك لامار من اقوى الديسكوغرافي في تاريخ الهيب هوب، والديسكوغرافي متاع جاي كول باهيه ماهيش ليجندير، فهمت؟ وزاد حاجه اخرى انا قلتها في الرياكشن نتاعي، اللي ما تحسوش مقتنع باللي يقول فيه الكلام الكل اللي كان يقول فيه جاي كول، تحسوا يقول فيه وكاو مش مقتنع، ما فماش كل يورجانس في صوته اللي مستنسين بها. مي فوالا يعني تنجم تعطي لي كريتيك نتاعك للديستراك واللي تحب انت، مي او موان واحد يقول على الاقل جاي كول دافع على روحه، على الاقل يا خويا جاي كول دافع على روحه، دافع على تيريتواره. الى ان باه عم كول 48 heures après في الفستيفال نتاعو دريمفيل فيستيفال يطلع سور سين ويقول والله يا شباب depuis 48 heures j'arrive pas à dormir spirituellement، مانيش حامل روحي. قال يا خويا الديستراك اللي هبطها ماهوش من طبعي، انا مانيش مرتاح بيني وبين روحي، ونطلب السماح من كندريك لامار. بو بو بو. طب ليش معناها؟ طب ليش معناها؟ تو معناها عندك مايك تايسون بعد ما يعمل الكومبا نتاعو يمشي يطلب السماح من الادفيرسير نتاعو، تسيب علي معناها انت جاي كول عندك كارير كلها، وسورتو الخمسة سنين الاخرانيين فين طلعت في الاوج العطاء نتاعك قاعد تقول I'm the best، واي واحد يجي كونكورونسيني راني باش نفتقوا من بعضه. واو يا هاو جاك واحد كونكورونسيك، هاو جاي واحد حبيب بوجيك 48 heures après تقول سامحني. انا نرفزتني الفازه، انا قلقتني. معناها تو كل ما جاي كل شاب غنية ولا يقول I'm the best ولا أنا المعلم ولا حاجة، منيش باش نصدق اللي هو يصدق اللي هو the best، معناها منيش باش نقتنع 100%. وهاكا زاد نحاها 7 minute drill من لي بلاتفورم تاع ستريمينغ تيب بريف. لا علينا نواصلوا. ويكند هذا صاروا برشا حاجات شباب. نبداو بالأولاني، ألبوم مترو بومن وفيوتشر الجديد We Still Don't Trust You. الور يا كيلكو سمان ماترو بومن فيوتشر هابطوا وي دونت تراست يو، البومهم الاول اللي كان فيه هذيك الفيتشر نتاع كندريك لامار اللي كنت نحكي عليها. الالبوم هذاك تري هيب هوب وراب وبارز وهذوكم الكل. والويكند هذا هابطوا وي ستيل دونت تراست يو. هذا الالبوم هذا بلوس ميلوديك بلوس غني فيوتشر يتمعجن وسيب في التوكسيسيتي نتاعو، وزوز انرجيات مختلفين.
زوز انرجيات مختلفين. دايور كنت نحكي مع طفل صاحبي كنت هذا وحكيت زاد مع جماعه تراب زون تين، تحيه ليهم نعم بوزينكم. جو بونس انه هاللي دوز البوم هذا سافا ديبوندر من انت كمستمع شنو هي الفيرسيون تاع فيوتشر اللي تعجبك. انا شخصيا كي فيوتشر يتمعجن ويعملهم ويسيب التوكسيسيتي نتاعو انا نشيخ عليه. دايور عملها الفازه هذه قبل في البوم هندريكس، نموت عليه كيف ضحك. My Toxic King. بريف We Still Don't Trust You مش قاعد نقول الالبوم دو لاني، اما entertaining على الاخر ظهر لي، عملت عليه جو. فيوتشر زاده يتشهلل في الالبوم هذا اللي عم بوزينه I like good girls I like good girls but I love bad. حاسيلو الالبوم انترتينينغ على الاخر. ما عملتش فيرست رياكشن عليه، قلت نعمل منه اناليز، جربوا حاجه جديده، وبيسكو صاروا برشا دراما دوبي انتجريت كل شيء في فيديو هذه وفوالا. وهو الالبوم هذا معناه ماهوش البوم بارفي، ظهر لي طويل ياسر الالبوم، اكثر من ساعه ونص يا معلم، فما برشا اغنيات نتصور كان ينجم مترو بومين ينحيهم، مي فوالا قعد انترتينينغ. وباش نكونوا واضحين ماهوش في الكاليبر نتاع البومات مترو بومين القدم كيما هيروز اند فيلنز، كيما Without Warning، كيما Savage Mode. مترو بومين عندي ديسكوغرافي قوية على الاخر، وهذا ماهوش في التوب 3 مي كمان يقعد به. وحاجه اخرى لازم تتقال اللي We Don't Trust You We Still Don't Trust You يدور لي من اسامي لي دوز البوم فهمتوا على شكون يحكيو الزوز على دريك. بوكو دو ميساج في لي دوز البوم موجهين لدريك. وان بارلون دو دريك دايور في الالبوم We Still Don't Trust You كانوا عندنا بوكو دو سربرايز فيتشرز اللي اثاروا ضجه واللي عندهم علاقه بدريك. كيما في We Don't Trust You فما الفيتشر نتاع كندريك لامار اللي اثار ضجه، في We Still Don't Trust You عندنا بوكو دو فيتشرز اثاروا ضجه زاد. نبداو باللولاني. اللولاني هو ذا ويكند. لا يا سيدك اكبر ستار في العالم انطق. ذا ويكند اللي عم ناول قال باش ناخذ ريتريت وما عادش باش نغني سو ذا نون دو ذا ويكند، رجع في سربرايز فيتشر في الالبوم هذا. يظهر لي ان فيت قالوا له قاعدين كلاشيو في دريك تحب تشارك، قال وي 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 وي. اون افي هو دريك وذا ويكند عندهم علاقه دراكي فيه. هيستوريكمون دريك هو من العباد اللي اكتشفوا ذا ويكند قبل ما يتلانسا، قبل ما يكون عنده كارير ذا ويكند، وحط ثقه فيه، وزوز كانوا يخدموا برشا مع بعضهم من الاول. معناها في الميكس تيب دايز في ثيرزداي مثلا تاع ذا ويكند دريك ظهر برشا، وفي تيك كير الالبوم تاع دريك تاع 2011 ذا ويكند ظهر برشا زاده. والقصه تقول انه ذا ويكند كتب شطر البوم تيك كير هذاك لدريك. انا كانوا يخدموا برشا مع بعضهم من الاول. و مامون دوني دريك حب يصحح ذا ويكند في كونتراتو مع الليبل نتاعو او في او، مي ذا ويكند حب يقعد انديبوندون، حب يقعد وحده بور ان بتي مومون. ودريك قراها بالحبس هذيك ما عجبتوش، قال معناها انا ديكوفريتك وبعطيتك البلاتفورم وعاونتك وتاتاتي وتاتاتا وما تحبش تكون في ليكيب نتاعي. ذا ويكند حب يقعد انديبوندون، وبعد هيك كيكو زاني بلوتار كي ذا ويكند زاد تشهر عمل الليبل نتاعو اكسو اللي هي راتاشي توا اليونيفرسال ميوزك. وكيف كيف نتصور فازه كيما هذه زادت نرفز دريك وقراها بالحبس اكثر. ودايور الفازه نتاع ذا ويكند عمره ما صحح دريك، قالها في الفيتشر نتاعو في البوم مترو من فيوتشر. When they got leaks in their operation that I never signed my life away, never do the big talk, these shooters make a TikTok. اما صوت ملايكه قاعد يديسي في فماش خير. وهاكا قال في الفيتشر هذيك I thank God that I never signed my life away. بريف العلاقة بين دريك وذا ويكند مش واضحة 100%، ساعات يكونوا مع بعضهم ساعات ليه. كيف مع بعض كومنتير عندهم بلوس دو ديتاي على الموضوع هذا نزيتي با قولوا لي. هذيك الفيتشر الأولى اللي أثارت ضجة. الفيتشر الثاني اللي أثارت ضجة جاي كول. نعم تليها هو راهو ما قال شيء في الفيتشر، ما قال شيء. معناه ظهر في فيتشر في غنية طولها 7 دقائق ولا شيء، اما الفيتشر لاف سونغ فهمت. ما قال شيء على دريك، ما قال شيء على ذا ويكند، ما قال شيء على كندريك، قال شيء جست عمل فيتشر عادي. نعم تليها معناها مين با قلب انفيستا هذه، مين با شيء معناها تي جست هذه اللغه نتاع انا نحب نكون سبيريتويلمون باهي مع الناس الكل. تيسيب صالح في كان تحب تكون سبيريتويلمون باهي الكل ما تدخلش في الهيب هوب. وهذه برجوليه دريك عنده الحق يتنبز فيها. انا هوني ما نجمش ندافع عليه. كول كان دريك يهبط ديستراك على كول على غلب. سوري. والفيتشر الثالثه اللي صارت ضجه شويه هي الفيتشر نتاع ايساب روكي. الور هوني سي بلوس تويتر والانترنت اللي عملوا منها قصه، قالوا روكي كلاشي في دريك. انا بيرسونيلمون مريتهاش كديس. هو اش قال بالضبط؟ They're in their feelings over women. What you heard is something. I smashed before you birthed son. Flacco hit it first son. الانترنت قالت يحكي على ريانا كم دريك وريانا كان عندهم حاجه، وفلاكو هو كان قبل وتو عرسين والله ما نعرف. عنده زوز صغار مع ريانا، هذاك كيف ربطوا الخيوط ممكن
حسب رايي ليه ظهرت لي فيتشر عاديه ما قريتهاش بالحبس انا الله اعلم. انا جوز ظهرت لي جلطين مقباحه في الهيب هوب ديما فما جلطين مقباحه مي اوكي كان فما فريكسيون بيناتهم الزوز مرحبا بالدراما واحد باش يقول بيسيتك تو حكينا على دوز البوم هذوما وي دونت تراست يو وي ستيل دونت تراست يو اللي هبطهم ماتشو بومن وفيوتشر وكأنه ماتشو بومن هو الليدر نتاع الحركه ضد دريك هو اللي يجيب فيهم الافنجرز الكل. واحد يتسأل علاش ماتشو بومن ما يحبش دريك علاش ما يحملش دريك. الور ابريوري الحكايه زاده دراكي فيه الزوز ابارامون ما يحموش بعضهم برشا دو باز مالغري لو فيت انه الزويز هذم مع فيوتشر داير عندهم البوم مع بعضهم ورا تايم تو بي الايف مترو بومن اون برودكشن واو. دونك ممكن الزويز دريك وماتشو بومن كانوا جوز دي كولابوراتور مي با بلوس صح. وفي 2022 عامين التالي ديجا عامين التالي كي ماتشو بومن شي هبط البومه هيروز اند فيلنز اللي كان فيه لي ستار الكل والبوم اكسبسيونيل في غنية اسمها ترانس. ماتشو بومن كلم دريك قال له اعطيني فيتشر وحاسيلو كي ماتشو بومن ينظم في الالبوم يريقل في اموره وكل شيء ما حدش الفيتشر نتاع دريك في الفيرسيون فينال تاع الالبوم قال هو الفيتشر ما دخلتش في الفيزيون نتاعي للالبوم كيف حبيت نحطه. دونك الفيتشر اللي دريك بعثها له استغنى عنها ودريك قراها بالحبس قال شنيا معناها انا اكبر ستار في العالم نعطيك فيتشر وانتي من با تستعملها. دونك كيلكو سمين ابري هبط ليك على الانترنت كوم بارازار نتاع الفيرسيون اوريجينال نتاع ترانس اللي كانت فيها الفيتشر نتاع دريك وانا سمعت الليك هذاك وقتها الفيتشر نتاع دريك كان حلو بالحق معناها ترانس انا بالفيتشر نتاع دريك برجوليه جو معناها بالكذب وبرشا عباد كيفي انا خمو ومعناها ارسلوا شويه ما تشوفوه من على تويتر وكل شيء قالوا تشبيك ما هبطلناش وشبيك دريك وتعطيه وتعطيه فهمت معناها دريك راهو يخدم هكا بسيكولوجيكمون راهو يخدم هكا ديما يحاول يلعب تروح شطرنج معك ما يحب ديما يغلبك. دونك فاست ليك هبط بارازار خلينا نقولوا بور لانستون اللي هي بارازار اما التاريخ لن ينسى انه دريك ديجا عملها الفازه هذه قبل تاع يهبط وينحي فيتشر اترافير ليكيب نتاعو وفازات هك معناها فيري واب عاش كنت تكروه Baby won't you come my way هذيك ذكروا في 2015 كانت عنده أغنية مع دريك على باز ما كانتش هذيك بيدها الأغنية كانت مشتابط فيري واب حب يحط صاحبه اللي ما كانش معروف جملة ديتو ولتحومته في الغنية هذيك اللي كانت باش تكون فيتشوري مع دريك معناها حب يعاون صاحبه باش يطلع دونك تكون غنية فيري واب ولتحومته ودريك وفيري واب حب يفرح بولتحومته فهمت يحطه في الغنية ويتلنص زيادة معاه ودريك كيف ما عجبتوش قال لي ولد حومتك لا نعرف ولا يعرفني السيد عامل 2 فيو على يوتيوب باش تحشمني يودي ليه ما جو ماسوسي با معاه فيري واب شد صحيح قالوا ليه تي جو به حاول معايا يا اخي دريك هبط الليك من غير البارتي نتاع ولد حومه فيري واب والعباد الكل سمعت البارتي هذيك وعجبتها وفيري واب بيسكو المزيكي كان يتلانسا يتي اوبليجي انه يخلي الغنيه هكاك وقال بون هاي ينعمبوها العمل مي فوالا جوست نقول لكم اللي دريك يخدم بطريقه بسيكولوجيك ومدروسه ما فماش برشا حاجات يصيروا بالزهر معاه وسو ويكند هبط ليك اخر كوم بارازار هبط ليك نتاع ديستراك نتاع دريك في الليك هذا جاوب كندريك لامار وجاوب الناس الكل يا خويا استنيت لنا جمعتين باش تجاوب الور في الليك نتاع الديستراك هذه نكونوا واضحين انا سمعته الديستراك انترتينينغ على الاخر ما عندي مرقو برجوليه ضحك الور البيرسوناج برينسيبال اللي كلير كلات في الديستراك هذه هو كندريك لامار دريك قشط لهم على كندريك لامار هو قال برشا حاجات على كندريك لامار مي الخلاصه نتاع كيف تمنيك على كندريك لامار كيف نفسر لكم وش بالحق خلاصة القول متاع الديستراك يقصير تحياتي للشورت كينجز متاعي الكل مي دريك برجولي اشترهم بالكدا على فات اللي كان دريك لامار قصير مي عادي برجوليه حتى هاكا ميسي قصير ما بقى له مي باكو حكي زاد دريك على حاجات اخرين حكي على الريلاسيون نتاع كندريك لامار مع المانجر نتاعو توب دوغ قال اللي كندريك ديما يسمع كلامه وديما طبس راسه قدام المانجر نتاعو قال زاد الكونترا نتاع كندريك لامار مع توب دوغ فيه وعليه والقسمه مش قد وبيان سور حكي على الفلوس وكل شيء مي في العالم هذا شكون يربح فلوس كيما دريك في عالم الموسيقى معناها باد بوني تايلور سويفت ذا ويكند فماش برشا قال زاد دريك اللي البوم الاخراني نتاع كندريك لامار فلوبت انا راني بديت نهبل راهو
جو سي اللي مستر مورال اند ذا بيج ستيبرز ما كانش اكثر البوم كوميرسيالمون بارلون ناجح، مي من احسن الالبوم يعني عملهم كندريك لامار مزير واحد يحكي بالخايب على الالبوم هذاك. راني انا باش نولي نهبط في الديستراكس ما عادش. الالبوم هذاك كندريك لامار اوبن يبكي اونيت، عمرنا مرينيه هكاكا بلي ما يسالش اتس ا ديستراك لازم يقشط الكندريك. ودريك زاد حكايه كيف اللي كندريك لامار عنده فيتشرز مع تايلور سويفت ومارون 5 بريف بالحق الديستراك انترتينينغ على الاخر. مي اتونسيون يا اوبري في الديستراك هذه عمل بار قال I got bodyguards like Whitney. alors normalement البار هذه جست بار عادية ريفيرانس لويتني هيوستن وفيلموها بوديغارد normalement. ما تبقى بويسكو دريك كالكولاتور ومستفز لازم يرد بال. راهو لازمكم تعرفوا اللي مرت كندريك لامار اسمها ويتني، دونك il suffit juste كندريك يقول قاعد يخدم في مخه ولا جست سمعك اسم مرته هكا في الغنية راهو يفتقوا من بعض. جو بونس حاجة انك تتمنيك على الديسكوغرافي متاع الراجل وحاجة اخرى تجبد له مرته. يظهر لي حكاية اخرى مي كيما قلت لكم انا من الاول جست قلت جست بار على ويتني هيوستن، مي كي تزيد تكروزي تنجم تقول فما امكانية. ما يرد بالك خاطر دريك ديجا غلط الغلطة هذه قبل، جبد مرت رابور قبل وخسر وقتها في 2018. جبد مرت بوشتي اللي دايور تعرفوا شو اسمها ويتني، اسمها زاده ويتني. وتعرفوا ايش صار فيك المره هذيك فين دريك جبد مرت الراجل بوشتي جاوبوا. تعرف ايش عمل له بوشتي؟ You are hiding a child, let the boy come home. That be motherfucker playing border patrol. Adonis is your son and he deserves more than an Adidas press run. That's real. بوشتي فتقوا من بعض العام هذاك. دريك خسر في البيف هذاك، دونك حاب نقول الدريزي عارفش تعمل المره هذه. مي بور لانستون ديزون انها بار بعلاقه بويتني هيوستن. قال هو زاد في الاخر نتاع الديستراك قال this is only the start ونعرف برشا حاجات اخرين ونعرف راني يا كندريك راك عندك ديستراك مخبي عليا دوبوي 4 ans هبطها ماك راجل وابا. بريف الديستراك انترتينينغ باهيه اون تري بون ريبونس. هذه ماهيش الديستراك اللي باش يربح بها البيف، مي باهي. تبقى عندي دو ريمارك. اول ريمارك عليه سو فورم متاع ليك، عليه بالسرقه وليكيب نتاعك تهبط فيها وتبعت فيها في لي ببليشر. ما هو كانك باندي وكاسح، ما هو هبطها وحدك حطها باسمك، هبطها في سبوتيفاي نتاعك، هبطها في لابل ميوزك نتاعك، عليه ليك ودرشني. بون انسويت الديسز اللي دريك عملهم الكندريك اللي كنت نحكي لكم عليها بارابور الديسكوغرافي نتاعو بارابور القصر نتاعو، بالنسبه لي انا هذوما ديسز ياسر سهله ترجعهم. معناها ديسز خفيف هذوما صحيح انترتينينغ وضحكوني. بالنسبه لي انا دريك ياسر تنجم تقشلو فاسيلمون وبالكتيبه والبيلمنشيب نتاع كندريك لامار ينجم يطفيه ا تو مومون. انا فما بوكو ديكزامبل تنجم تعمل. نجم اولا تحكي كيفاه دريك كان صحاب اكثر من اللازم مع ميلي بوبي براون اللي هي 11 في سترينجر ثينجز كانت تعرفوها، وجورجيا سميث كي كانوا عمرهم 16 17 18 ودريك وقتها ليبوك في الترونتين. معناها ديجا نجم نشوفها الديستراك متاع كندريك الجاي يعني. Hello, my name is Kendrick Lamar and you like girls that can get into a bar. They are underage. تنجم تعمل له ديس زاد على كيفاه السي جايب فيها جانكستا ويعمل تيك توك، تنجم تعمل فيها كيفاش في يعمل في get ready with me، ونجم حتى انت ترجع له تك على الديسكوغرافي نتاعو. بريف بالنسبه لي انا بيسكو قلت لكم انا كندريك هو البريفيري نتاعي من الرابور، اللعبه سهله للكينج نتاعي، متهني عليه مانيش خايف على كندريك. وزاده بوتيت بارونتيز قلت لكم اللي البيرسوناج برينسيبال في الديستراك تاع دريك هو كندريك، مي كوميم دريك ابري لو طون انه باش يجاوب عباد اخرين. قال على ذا ويكند قالوا بيشا راك قاعد تصرف في برشا فلوس على لي رابور الرجال، سي ان بو سوسبي، معناها لي زوت راتيس ولي زوت رابور اللي تحب تعاونهم. بريف قال جاي كول، قالوا جاي كول راك بيزار براذر راك بيزار. قال المترو بوم قالوا سكر فمك، المترو بوم قالوا سكر فمك. هذيك بارتي تقتل بالضحك معناها. مترو بوم من باك اللي ضيع معها برشا وقت قالوا سكر فمك. وزاده جاو بريك روس خاطر ريك روس ابارامون دخل في العجه زاد. قالوا يا مستر روزاي راهو الهيتس نتاعك الكل انا جبتهم لك، كل ما انا ظهرت معك في فيتشر في غنيه معك انت وقتها كرتونيت، دونك جد ببوشتك. وكيف ريك روس جابوا سو 24 اور لو لوندومان تاع ريك روس ديجا هبط ديستراك جابوا، وحاسيلو ريك روس قالوا انت عملت عمليه على خشمك وعملت عمليه على كرشك، حاسيلو حتى هو قشلو، وحاسيلو خمجت بينات ريك روس ودريك زاد. مي شخصيا كان جيت دريك انا سهله العمليه كيف نجيو ريك روس، نحط لي بارتي هذه اون بوكل بوندون 10 minutes. I took her home and I enjoyed that. She ain't even know it.
got 100 acres I live on. هذيك برسمي تحط فيرسيون هذيك pendant 10 minutes en boucle وتستنى لين الحاكم يصدم على دار ريكروس. معناها سهله اللعبه. ولو فات انه دريك هبط ديستراك راب انترتينينغ وفيها بارز باهين على الاخر، انا سا مشوك با دو تو. دريك مازال ينجم يكتب بالكدا واي واحد كي دود دو سا برا اسمعوا الديلوكس البوم الديلوكس فيرجن نتاع فور اول ذا دوجز اللي هبط اول العام السنه. دريك قاعد يكتب سبيتي في كل اغنيات نتاع الديلوكس فيرجن. Yeah, one day you wake up and tell them enough is enough. That's when you gon' find out you're not Kobe Bryant to us. Hey, you're not Kobe Bryant to us. باهي سيدك توا شنعملوا توا يا جماعه؟ ناس كل ضد دريك، ناس الكل عملت جمعيه ودارت ضد دريك. بالحق تقولش علينا في فيلم دي افنجرز ودريك هو ثانوس، ناس كل دارت عليه. عندك اللي كونفيرمي توا ضد دريك: مترو بومن، فيوتشر، كندريك لامار، ذا ويكند، ريك روس، جاي كول اما في بوزيسيون تاع نعجه، اللي رومرد ايساب راكي، فرانش مونتانا، وفما اسامي اخرين اللي قاعدين يتداولوا على تويتر وكل شيء. مي ريان دو كونفيرمي. و جو بونس امور بيرسيبسيون من عند المجتمع. دريك تو باش يظهر هو الضحيه، خاطر الناس كل داروا عليه. هو باش يظهر الضحيه وباش يربح لافيكسيون تاع المستمع العادي. باش يقول صح تبيهم الناس كلها عليه، بيضربوا عليه. مي انا شخصيا كمستمع عادي، انا في اخر المطاف نقعد كان فان حط كاميرا قدامه ابلود فيديوهات على الانترنت. مي انا كعبد عادي نقول كان العبيد الكل داروا ضدك فما كيلكو شوز كي كلوش، فمعناها الناس الكل غالطين وانت صحيح. الناس الكل مش حملته برشا السيد، حبيت تهبط البومات عليه مش كلاشيوه. دونك هي حاجه من الحاجتين: يا دريك هو الضحيه وبالرسمي معقد الناس الكل والناس الكل تحب تنهيه وهو مظلوم، يا فما حاجه كي كلوش عند السيد. مي جو بونس زاده انه مهما يصير دريك will be alright، كندريك will be alright. ça ira pour les deux. دريك ديجا خسر بيف مع بوشاتي وذاك البيف خسر في 2018 وانتر 2018 و 2024 راك تشوفوا لي شيفر اللي يعمل فيهم دونك ما تاثرش برشا. وكندريك لامار الليجاسي نتاعو في عالم الهيب هوب واللي حقه الكل جو بونس عمرها ما باش تتنحى اموان كو تخرج ريفيلاسيون توا انه كندريك لامار يرقد مع الحيوانات. جو بونس جو باهي في التاريخ نتاع الهيب هوب. مي فوالا يا سيدي، ليه باللعبه خويا عالم الهيب هوب انترتينينغ عاملين جو، قاعدين نشوفوا شكون النمبر 1 في الجيم هذه. خلي نعملوا جو. فما موزيكا بدينا تهبط ليميت كل يوم توا، كل يوم عينك تسمع شنو صاير وشكون حكي على شكون ودرا شنو ودرا. بريف قولوا لي انتم شنو رايكم في اللي صاير الكل. وزاد نوبلي با دو فوز ابوني او كو جو فو تيان او كورون دو شنو صاير في عالم الهيب هوب. ابوني فوز زاد للسوشيالز نتاعي الانستغرام وتيك توك راكم في الديسكريبسيون. اي فوالا تحيا الموزيكا يا شباب. برينا عم بوزينكم. السلام عليكم.